باشا المغاربة، السلام عليكم ومرحبا بكم مع اخوكم زكريا مغربي في هذا الفيديو. هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه منير الشعباني مدرب التونسي اللي مدرب ديال نهضة بركان. اللي الصحفي تكلم وقال لي انت سبيتي المغاربة وسبيتي الامن المغربي وضربتي الامن المغربي. الاعلام التونسي وصلت الخبار وساق الخبر بان الصحافة المغربية هاجمت منير الشعباني. غادي نسمعوا الصحافة التونسية لما وصلها الخبر ديال ان منير الشعباني اتهموه في المغرب. ولكن قبل اخوت لايك تعليق زوين والبارطاج والله القاسم. شوف ثقوا بيا اقسم بالله العظيم الا في الطياب ما شكيت عليكم. الطياب هو كيبان لكم هنايا، الطياب في الفم ديالي وايضا المنزله اللي ما بغات حتى واحد، ومع ذلك درت لكم هذا الفيديو هذا. يعني قدروا التعب ديالي وانت ما غدير والو، غير لايك تعليق زوين والبارطاج ودعوا معنا بالشفاء. اذا نمشيو نشوفوا لا فيديو ولا نعود بعد انتهاء الفيديو. الطاقة الإيجابية نادرة تقول لك يا وزيرة الطاقة الإيجابية. تحية كبيرة ليك، تحية لنادرة. بوكو يعطيك الصحة. دونك احنا باش نتعداو نحكيو على خاطر نهار السبت كان حافل بالأحداث الرياضية، ويلتحق بنا زميلنا من قسم الأخبار الرياضية حاتم قزبال. بونجور. صباح النور شيماء، تحيه ليك. صباح النور مدام امال، تحيه للناس بونجور حاتم اللي يسمعوا فينا، الناس الكل. تحيه للاولاد في الريجي، شهركم مبروك، شهر نهاركم اسعد ليا. وانت زايده يظهر لي باش فما حاجات صارت في نهار السبت البارح انت اخترت باش تحكي لنا عليهم هكا ولا؟ برشا اوراق، هكا برشا اوراق بالضبط. برشا اوراق. المهم وجود الاوراق هو فيهم كل شيء. دونك برشا احداث رياضيه صحيح شيماء ونفهموهم احنا البارح. هي من ناحيه انه حدث مهم برشا البارح في تاريخ كره القدم التونسيه ونحكيو عليه. البارح كان غلق باب الترشحات لرئاسه الجامعه التونسيه لكره القدم، واللي باش تنعقد الجلسه العامه ان شاء الله يوم 9 مارس القادم. طبعا عشان يعطيكم القائمات الثلاثه وابرز الاستنتاجات اللي شفنا فيهم. لكن البارح ايضا كان ديربي تونسي في المدربين خارج القواعد، وبالتحديد في البطوله المغربيه. فوزي بنزرتي تيتا مع معين الشعباني البارح، الوداد المغربي ضد نهضه بركان، وكان الفوز للوداد 1-0 بعد سيري من النتائج السلبيه بالنسبه للمدرب فوزي البنزرتي. واول مباراه لمعين الشعباني مع نهضه بركان، معناها كما نقولوها من بيت طبق النار، متبقى البيت النار. بالنسبه لمعين الشعباني هي يتعاقد مع نهضه بركان نهار الاربعاء رسميا، عمل سيونس واحده نهار الخميس، يلقى روحه البارح في كلاسيكو كبير في كره القدم المغربيه بين الوداد ونهضه بركان. 1-0 كان فوز الوداد المغربي على نهضه بركان 1-0، والجوله 19 من البطوله. لحد لهنا الخبر يبقى عادي، نحكيو على مقابله نتاع كره قدم. لكن اللي صار البارح بعد نهايه المباراه، معين الشعباني مدرب نهضه بركان كان حاضر في الندوه الصحفيه، وكان في مناوشه والا في شجار مع صحفي مغربي كان حاضر في الكونفرنس بريس. ونسمعوا شنو قال وشنو هي لي ديتاي، وبعد شويه نعطيكم علاش قال هكا معين الشعباني، ولانه البارح كنا في اتصال به. نسمعوا شنو قال معين الشعباني البارح في الندوه الصحفيه. الكونفرنس هذه كونسيرن لو ماتش، مي انا باش نوريك اللي انا نظيف وقلبي كبير. انا مغربي سبيتي المغرب وعندي فيديو انك سبيتي المغرب. وريني تو الفيديو، نشكي بيك. هدرتي على المغرب. وريني تو الفيديو، اعطيني تو الفيديو. دونك انا جزء من المغرب. اعطيني تو الفيديو، ما تتجناش عليه. اعطيني استنى. العتاب كان العتاب كان رضوان جيد. تكذب. حتى انت وريني الفيديو قدام الناس الكل. وريني انا تكلمتي على رضوان جيد باسلوب اللي هو ماشي هذاك. انا قلت لك هو المغرب ولا رضوان جيد؟ رضوان جيد اكيد، حتى هو رضوان جيد وين؟ ورجل امن حتى هو مغربي. لا جو في ريبوندر. ما قلت انا سبيت، جيب لي الفيديو ها قدام الناس الكل، نعطيك اللي تحب. هذه الاولى. الثانيه وقت اللي انا ماشي تحاسبني على ردة الفعل، ما شفتش الفعل. انا ماشي لاربيتش نبعد لي جوار نتاعي، بدا يعطي في لي كارطون، انا ماشي باش نبعد لي جوار. وقت اللي يجي واحد يدفعني ويجبدني وكي ندور، اعطيني حاجه تبين اللي هو رجل الامن، لابس سيرفاتمون اديداس، كاسكيت وبافيت. اعطيني انا نسخال واحد من الجمهور ومن الببليك. هذا بالنسبه لمعين الشعباني شنو قال، واللي اونتر كيومي معناها عيب من صحافي. الحقيقه انك اليوم وقت اللي وقت اللي باش تحكي مع مدرب في ندوه صحفيه. ولكن البارح اتصلنا بمعين الشعباني في ساعه متاخره من الليل، وكنت في حديث معاه وسالناه معناها، قلت له كوتش علاش؟ قال لي حتى معناها كي دخلنا الكونفرنس بريس كان واضح على
وجه عدد كبير من الصحفيين راهو ما نجمعوش، راهو هي فئه معينه كان واضح انه الغضب معناها في وجوههم، وكانه فما حاجه معناها النرفزه كانت واضحه. وقال معناها تقريبا الناس انت ندوه صحفيه باش تحكي المقابله في الاخر، معناها توجهوا انه اتهامات لمعين الشعباني. اولا نحب نقول انه الصحافي كان اتهم معين الشعباني بالاعتداء على عون مغربي وشتم المغرب خلال مباراه جمعه نهضه بركان بفريق المصري البورسعيدي في افريل 2022. وقتها الشعباني كان مدرب لفريق معناها المصري، وقال كما سمعتوا معناها في الفيديو انه اعتداء على رضوان جيد. انا يحكيوا لهنا على المباراه هذه كان الحكم التونسي نتاعها هو صادق السالمي مش رضوان جياد. معناها بالنسبه للصحفي المغربي وقت اللي انت المعلومه مش صحيحه ولا وقت اللي تحب تتوجه المعين الشعباني بالسؤال ومو تحرى تكون عندك لي بالضبط، عندك لي زابوي، عندك المعلومات اللي تنجم تحاجج بها المدرب. ولكن عيب اليوم معين الشعباني الحقيقه معناها نحب ناخذ كراي انه نحيي فيه الشجاعه نتاعو في الاجابه على السؤال. وكانه ايضا شوف وكانه لم تهضم فئه كبيره من جماهير الوداد المغربي، وايضا فئه كبيره من الصحافه المغربيه، خاصه نعرف صحافه الوداد، صحافه الرجاء، وراهو كل في العالم هذا معمول به، انه تلقى معناها الانديه عندها صحفيين نتاعها لم يهضموا لحد الان تتويج الترجي بدوري ابطال افريقيا في سنه 2019 تلك المباراه الشهيره. معناها لهنا معين الشعباني راهو انسان متخلق برشا، قيمه ثابته، انسان يعرف يجاوب، عنده شجاعه باش يجاوب. مي انه ماش باسيمو فوالا عجبني فيها انه ماش باسيمو دونك يقول كلامه مباشره كما هو. دونك برافو معين شعباني يتحلى بالشجاعه. ونحضروا في الندوات الصحفيه برشا للكوتش ورانا نعرفوا كيفاش طريقه الاجابه نتاعو، انسان متخلق برشا. ربي يوفقه مع نهضه بركان. وكنا اتصلنا ببعض الصحفيين اخواتنا في بركان وفي وجده وراو اكدوا انهم يعطيوا الدعم والمسانده المطلقه لمعين الشعباني في اللي صار البارح في المباراه البارح. نحب نوجه ميساج للصحافي صديقنا راه فيها باس وقت اليوم انت تحب تتوجه باتهامات لمعين الشعباني او ثبت يكونوا عندك ديزارغيومون صحاح باش تنجم تحكي مع معين الشعباني. هو يعني يقول عليه قاعد معاه يحكيوا صحاب مع بعضهم يعني على هما في ندوه صحفيه. ومعين الشعباني في الاخير شنو قال؟ هو شيء ما قال له اعطيني فيديو يثبت اللي انا اعتديت على عون امن مغربي والا اعتديت بسبيت المغرب والا اعتديت على معناها الحكم رضوان جياد وانا نتحمل مسؤوليتي، سينو كان ما عندكش راني باش نشكي بيك. وفي الاخير كي يحكي هو على عون الامن سمعتوا شنو قال؟ قال انا قاعد نبعث في الملعبيه نتاعي كيفاش انا عون نتلفت نلقى واحد لابس كاسكيت وبافيت وسولفاتمون اديداس نجي انا ما نعرفوش اللي هو عون امن، اثبت لي هويتك وبعد نجم نحكي معك. ولو انه رغم هذا راهو نتفكروا اللقطه بالباهي راهو لم يعتدي على عون امن بل انه كان يبعث في الملعبيه نتاعو. هذا بالنسبه حاجه تصير يعني في فوعه تنجم تصير عادي تصير عادي جدا. لكن في الاخير تحيه الكوتش معين الشعباني ربي يوفقه. هو خذا نهضه بركان عنده 3 ايام قدامه عمل كبير لو انه قدم مباراه محترمه جدا البارح. هذاش حبيت نقول لك محترمه المباراه معناها مباراه كبيره برشا ومازال عنده برشا عمل بالنسبه لفريق نهضه بركان. سينو الموضوع الثاني شيماء مدام مال حدث مهم جدا في تاريخ كره القدم التونسيه بالضبط. وكانه باش نعيشوا على مرحله جديده على مستوى رئاسه المكتب الجامعي. البارح 3 قائمات كانوا رئاسه المكتب الجامعي الفتره النيابيه 2024 2028. نسمع بعضنا السيد احمد كندارة رئيس اللجنه المستقله للانتخابات بالجامعه التونسيه لكره القدم. وقع فتح يوم 8 في غلق باب الترشحات اليوم 17 فيفري على منتصف النهار، والى حدود منتصف النهار ورد على المكتب الضابط بالجامعه التونسيه لكره القدم وعلى الهيئه المستقله للانتخابات بالجامعه التونسيه لكره القدم 3 مطالب ترشحات، يعني 3 قائمات. قائمه اولى يترأسها السيد وسام الطيف، قائمه ثانيه يترأسها السيد ماهر بن عيسى، وقائمه ثالثه يترأسها السيد جلال القيد. بالنسبه الى قائمه السيد وسام الطيف دونك هذوما 3 قائمات رسميا ترشحوا شيء من رئاسه المكتب الجامعي. ووجود العنصر النسائي في ال3 قائمات مهم جدا بوجود ايضا حنان السليمي في قائمه جلال تقايا، وجود ريم البجاوي في قائمه وسام الطيف، وايضا وجود زهور العجمي في قائمه ماهر بن عيسى. نعطيكم الاسماء بسرعه. بالنسبه لقائمه وسام الطيف فيها كل من وسام الطيف رئيس، دكتور شفيق الجرايه نائب رئيس، الاستاذ عمار الكسيكسي، الاستاذ المنوبي ترودي، الدكتور سليم خضر، السيد ربيع بالخوجه، السيد نوري قنطاوي، السيد طارق البراهمي، السيد زياد المسعودي، السيد خبيس الحمزاوي، الاستاذ ريم البجاوي، والاستاذ عبد الحميد العميره. تقريبا هي وجوه ليست غريبه على المشهد الرياضي سواء تقلدوا مناصب صلب الرابطات والا انديه ولا جمعيات. في اعتقاد انه بعد دراسه الملفات نشوفوا اسكو يستوجبوا الشروط القانونيه. بالنسبه لقائمه السيد جلال تقايا في جلال بن تقايا رئيس، معظم الستيلي نائب رئيس، محمد سفيان سالم، تميم الحزامي، زبير يحيوي، محمد خالد بوزقارو، محمد جليل، مراد العقبي، ظافر الاسود، بلال الجامي،
ياسين فضلون وحنان السليمي. بالنسبه لقائمه السيد ماهر بن عيسى فيها ماهر بن عيسى، علي لوريمي، غازي الشرقي، محمد الفاضل بن حمزه، نبيل موحى، انيس الباجي، اسكندر كمون، بن حسن بالسمره، زهور عجمي، محمود عبود، فاتح العلويني، ومحمد نجيب غميد. وكما قلت هذه تقريبا بنسبه 90% نعرفوها الاسماء وجوه رياضيه وتقلدت. نجيب غميد موجود، نجيب غميد، نجيب غميد، وفيها عدد من اللاعبين، وفيها عدد من الرؤساء اللي تقلدوا قبل مناصب في رئاسه الجمعيه التونسيه. ان شاء الله بالتوفيق لثلاث قائمات، ان شاء الله الانتصار الاجدر. وحاجه واحده نحبوها بالطبيعه هي مراعاه مصلحه كره القدم التونسيه اللي السمعه نتاعنا الحقيقه للاسف تمست برشا وتراجعت برشا. ان شاء الله هما امام مهمه تاريخيه لارجاع معناها الارجاع هيبه كره القدم التونسيه. ان شاء الله ربي يعينهم، وان شاء الله بالتوفيق والف مبروك. ان شاء الله نقولوا للناس اللي باش تنتصر، وان شاء الله يراعيوا مصلحه كره القدم التونسيه ان شاء الله. شكر كبير لك حاتم قزبار، حكيت لنا على ابرز اللي صار البارح في كما شفتوا المشاهدين ديالنا، كان هذا هو الفيديو. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم بطبيعه الحال. الى نال الاعجاب ديالك لايك، تعليق زوين وبارطاج باش ديما توصل بالجديد ديالنا. تحياتي لكم ونشوفكم ان شاء الله في فيديو قادم.